وسيدي عسيلة خرج عندي. شكون كيدق؟ اش داكشي قردوش؟ وجبت لك خبر زينة سيدي عسيله. يلا نكملوا الهدرة في الدار. شنو هي هاد الخبار؟ غادي نمشيو نخدمو عند سي نور الدين وزينب. اخبار زينة هادي. دبرنا على خدمة وراه غنمشيو لمراكش. اسبع يالاه تخدم معانا. يا سيدي عسيله، باينة غادي تضربوا بيا تماره تاني فابور. تعدعداتي بسيدي عسيله غادي بيا لمراكش. غير صبري نوصلوا غزالتي، غادي نسالك مزيان. سمعتي يا سبيع؟ انت نهار ومطال كتجري بيا في الغابة. الو سي نور الدين، ها حنا وصلنا للمحطه ديال باب دكاله. وعندك نشرنا سي نور الدين في هذه المحطة. انت غير سكت وتبعني. ياك متعطلت عليكم ابا عسيله؟ لا لا سي نور الدين، جيتي في الوقت. بلاتي ندبر في triporteur باش نهزكم كاملين. واش صافي ركبتوا ابا عسيله؟ وغاك سيري يا سي نور الدين، والجو زوين في هاد مراكش. ايوا مرحبا بكم في مراكش. او الا وصلتوا حتى لهنا كنقول لكم مرحبا بنا في عائلة نور الدين وزينب، وحتى نتوما مرحبا بكم. تسناونا في فيديوهات جداد، ديروا like. ارى عليها شي دقه مراكشيه.